السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات فيديو جديد، وصفه جديده. اليوم جيت بوصفه ديال الفلون بالطرون، كما راكم تشوفوا معايا البنات جا رائع. البنات نتمنى البنات تبقاو معايا باش تشوفوا الطريقه والمقادير. المهم هنا انا غادي ندير على حساب الاسره ديالي، غادي ندير غير نص سيترو. نتوما تقدروا تدوروا المقادير. عندي 300 مليليتر ديال الحليب و 200 مليليتر ديال القشطه الطريه، يعني مجموع نص سيترو. تقدروا ديروا غير نص سيترو ديال الحليب، ولا تقدروا ديروا زوج ديال القشطه الطريه وديروا نص سيترو ديال الحليب. تقدروا ديروا غير سيترو ديال الحليب. المهم عندي وحده ديال الفلون علبه، الى دبلتوا المقادير ديروا زوج. هنا عندي هاد الطرون هادو، هذا ما غاديش ندير السكر حيت هذا حلو، غادي نحكو بالحكاكه الغليظه. صافي هنا من بعد ما حكيت الطرون، ها هو راني درت غير نص باكيه. هنا درت نص يترو، درت النار اللي هي قشطه طريه، ودرت الحليب. غادي نضيف داك الفلون، هكا الحليب يكون بارد باش ما يديرش لينا حبيبات. نصفو مزيان ونضيف الطرون اللي حكينا، عادو نديرو على النار. صافي الساعة غادي يدوب بالنار بالعافية. غادي نديرو على العافية ونبدا نحرك حتى يغلى لينا. صافي غادي نوضعو على النار ونستمرو في التحريك حتى يغلى. صافي راه بدا يغلى، غادي نطفيلو. صافي طفيت عليه. انا غادي نديرو في هذا، نتوما تقدروا ديروا اي واحد عندكم. غادي ندير الكراميل الاول، تقدروا الكراميل ديروا غير في الدار بسكر. صافي غادي نكب عليه الخليط ديالي، غادي نخليه يبرد شويه وندخلو الثلاجة. صافي البنات هو الفلون ديالي، من بعد ما دخلت الثلاجه خليت واحد 3 د السوايع ولا 4. صافي هو جمد، دخلت له واحد الموس من على الجوانب باش نحيدو بسهوله. صافي غادي نقلبه في الطبسيل. صافي البنات هاني قلبته في الطبسيل، هو كيفاش جا، جا رائع البنات. هنا عندي البنان، عندي الكيوي، وعندي هاد الخوخ المعلب، هذا كان عندي شحال هذه وحليته. نتوما تقدروا تزينوا باي حاجه متوفره عندكم اللي كان عندكم. تفادي نبدا نزينو. غادي نمشي على هذا الشكل، هذا ولا
الخوخ غادي نديرو هكا مع الطرف بحال هكا. هنا هاد الشرائح ديال الكيوي اللي شاطولي غادي نحطهم هكا غير الفوق بهاد الطريقة هادي. هاد الطريف تاع البنان كذلك غادي نزيدهم هكا باش ما يضيعوش وصافي حنا سالينا. غادي نزيد هادو هنا بحال هكا هادي وانا كنزوق فيها شاطلي البنان. ايوا راني نتفنن فيها.